ميرنا. شوفي يا لقمتي شو عملتي يا عمري؟ بدك تنتحري يا أمي؟ ليه؟ ليه؟ بدك تحرقي قلب ستي؟ تيتي أنا ما لي غيرك يا تيتي يا حبيبتي. تيتي ساعديني أرجوكي، ساعديني، بدي موت مشان الله. شو عم بتقولي يا ميرنا؟ ما بصير يا بنتي، ما بصير. ميرنا لوين؟ شو عم تعملي؟ ميرنا وقفي، ميرنا وقفي يا ميرنا. وين؟ وين؟ إذا متي بموت وراكي. وأنا ميتة خلص. امبارح وقت شفت خليل عم يطلع فيني مثل حسيت روحي طلعت من جسمي. صدقيني قلبي مجروح ولساته عم ينزل. أنا ميتة ميتة. إذا ما متت هلأ بموت بكرة، وإذا مو بكرة بموت باللي بعده. تيتي لا تبكي علي، أنا ما بدي إياكم تبكوا علي، بالعكس افرحي لأنه عرسي الحقيقي، عرسي بيكون وقتها تيتي، وقتها بكون عروسته لخليل، خليل يلي انحرمت منه يا تيتي. بعيد الشر عنك. قومي قومي من هون، قومي قومي تعي. شو هذا يا ميرنا؟ مصطفى شو صار؟ لا تقولي لحدا يا تيتي، بكره بيقتلني. فو عليه وسخ. والله ما فيني اتحمل يا تيتي، اعطيني الفرد مشان الله. لا تعملي هيك، ما بيجوز يا بنتي، ايمانك لازم يكون اقوى. الله بيفرجها، الله بيفرجها. طيب إذا كان في حل تاني قولي لي إياه. رح أقول اهربي، روحي لأبعد محل، لآخر ألمانيا روحي. وين ما بروح بيلاقوني، مشان هيك بقتل حالي بإيدي أحسن ما يقتلوني هن. مزبوط والله بيلحقوكي، زاهر إيده بتوصل، وين ما رحتي بيقدر يوصل لك. روحي لقرنة بعيدة ما حدا يعرفك فيها ولا حدا. اهرب لحالي؟ مع خليل، خليه يهربك. روحوا على اسطنبول، بنت خيرية قدرت تهرب وما لقوها باسطنبول. مدينة كبيرة كتير، أكبر 7 مرات من برلين. رح تضيعوا بالعجقة، مستحيل يلاقوكي هنيك. تيتي أنا بخاف عليه. خليل كرمالك أكيد رح يضحي. روحي بهربك وبيخلصك، ما حدا حيتوقع تكوني انت باسطنبول ابدا. كنت تقولي عنا قرايبين باسطنبول مو؟ مزبوط، عنا إلي قرايبين من بلدنا، صار لي زمان ما شفتهم، ما بعرف عنهم أي شيء، مو متذكرة عنهم شيء غير أسمائهم، كمال بدر ولميس بدر، بس ما عندي ولا معلومة تانية عنهم. انقطعت أخبارهم من زمان، حتى عنوان بيتهم هلأ والله ما بعرفه. ممكن لاقيهم؟ حتى لو ما لقيتيهم منوب لازم تروحي على اسطنبول. يلا يلا قومي، طلعوا كلهم من البيت، هالفرصة ما بتجي مرة تانية. يلا روحي روحي. ها وين جواز السفر؟ هون. خديه. مصاري. يلا خدي كل ذهباتك. بنصحك تتصلي مشاني، الخبر العاطل بيوصل. الله لا يقدر إذا صار لك شي بنسمع، وإذا ما إجا منك خبر بعرفك منيحة، أنت بنت ذكية، لا تعطي سرك لحدا، اصحك. إذا لقيتوا قرايبيني لا تحكي لهم شي، الحيطان إلها أذان يا بنتي، لا تأمنوا لإنسان. طيب. وحتى لو سمعتي عنا خبر مو منيح اصحك تهتمي فيه، حتى لو كان خبر موتي. تيتي يلا ليشوفك حدا من الجيران وانتي طالعة. والله لسه ما شبعت منك يا تيتي. شو بدي اعمل للظلام؟ كيف ادعي عليهم وهن من دمي ولحمي؟ خليل رح يقبلني؟ قلبه رح يقبل. ما عم انسى عيونه كيف اطلع علي. رح يصدقني تيتي؟ بده يصدقك. سامحيني يا تيتي. الله يسامحكم.